الذين يستهويهم التمتع بالطبيعة والمناظر الخلابة التي تمتاز باختلافها وتنوعها من بحر وجبال ورمال صحراوية وسهول خضراء وغابات غناء، بالإضافة إلى شغفهم لاكتشاف قصباته وقصوره ومدنه العتيقة ما تشمله من مآثر تاريخية تشهد على تاريخه العريق وحضاراته العظيمة كمدينة الرباط، مراكش، الحسيمة، صويرة، فاس، الداخلة، شفشاون. فاس العاصمة العلمية والروحية للمغرب، وهي أعرق المدن المغربية وأقدمها. فاس مدينة أصيلة ما يزال عبق التراث والتاريخ كاملا فيها، ويتجلى في أزقة مدينتها القديمة وأبوابها التقليدية المزركشة بشتى الزخارف. وجامع الخرويين الذي يعتبر من أقدم الجوامع في العالم، وفي تعدد مدارسها كمدرسة العطارين ومدرسة الشراطين. مكناسو مدينة عريقة تعكس معالمها السياحية إرثا حضاريا مهما، بداية من باب المنصوري أشهر معالم مكناس إلى مدينة والي الأثرية التي تقع غرب مكناس. مدينة مراكش المدينة الحمراء وهي من أفضل المدن السياحية في العالم لتوفرها على معالم سياحية فريدة كجامع فنا وأوريكا وجامع الكتبية والمنارة، بالإضافة إلى المدينة القديمة وأزقتها وأسوارها وصناعاتها التقليدية التي تنم عن مدى علاقة هذه المدينة. الصويرة وتسمى مدينة الرياح، ينبوب الرياح الساحلي بكثرة مما جعلها وجهة لممارسي رياضة ركوب الأمواج، كما تعرف بمينائها وأسوارها ومعمارها البرتغالي والفرنسي والأمازيغي. مدينة شفشاون جوهرة الشمال تتسم ببياض وزرقة بيوتها وجدرانها كأنها لوحة فنية رسمها فنان. الرباط العاصمة الإدارية للبلاد تفخر بعدة وجهات سياحية مختلفة كصومعة حسان وقصبة بداية ومدينة شالة تاريخية. الدار البيضاء العاصمة الاقتصادية للمغرب وقلب النابض، وهي من أكثر المدن المغربية استقطابا لعدد السياح حيث تضم أكبر مسجد في العالم ألا وهو مسجد الحسن الثاني الذي بني على بحر وتميز بهندسية كسيفساء المعمارية المغربية. مدينة طنجة عروس البوغازي من أكبر المدن المغربية تميز بأبوابها وأبراجها، أضيف غابة الميلات وغارة هرقل الأسطورية. مدينة الداخل التي تقع في أقصى جنوب المغرب تتسم بهدوئها وشاطئها الجميل الذي يقصده محترفو ركوب الأمواج. تطوان أو الحمامة البيضاء تضم أجمل المنتجعات على ساحل البحر المتوسط التي تستقطب سنويا عددا من السياح. مدينة أكادير من أهم المدن السياحية بالمغرب نظرا لتوفرها على شاطئ جميل وحديقة التماسيحي ومنتجع ساقساوس. كان ولا يزال المغرب أجمل البلدان
وأكثرها سلماً وأماناً وتلاحماً بين الحضارات والشعوب. حفظك الله يا مغربنا، ودمت سالماً، ودامت رايتك خفاقة عالية.